قالت لها بسك يا خيلا، تقلها بسك يا خيا لا تلمين هدومك ويانا ما تروحي. اجت فاطمة يم الشفية، اشو محمل يا ابويا ماكو ليا. بويا من تعاجز تشيع النبية، يا مريض ابو علي تخليني بالدار. آخ آخ تقول أنا الغالية أولية شرخصوني ومن حملوا ما حملوني. اي والله مرحومة هذه العبرة. ما حملوني أنا ظلت بس تجري عيوني، تقول تو انقطع حبل المودة ويست منكم بعد ماكو ردة. تقول ابويا مو عليلة مو عليلة خذوني وياكم مو عليلة. آخ بويا وحملي لو وقع ياهو اللي يشيله. تقول ابويا ذليلة البنية خلاف والدها ذليلة. ايوه امامه الله يساعد قلب الحسين تحمل كل هاي المصائب. لذلك اللي فاقد عزيز وقت ما يجن الليل يقول الما يقدر على فراق الأحباب، لا يقعدوا يا العصر على الباب. آخ أنا عافية على قلب الماطق وذاب. أنا ما أريد أطيل عليك، لكن أكو موقف آخر كذلك لبنت الحسين. الله الله، تقول الرواية أنت تعرف الطفلة شلون تتعلق بأبوها، شلون علاقتها ويا أبوها. لذلك الإمام الحسين لما فارق العليلة شد تقول أبويا تدريني يا أبويا معلم عليك ويفرح قلبي من يمر طاري. بويا تدريني يا أبويا معلم عليك أو يفرح قلبي من يمر طاريك. يا أبو المحنة وين ألاقيك؟ فاطمة على أبوها الحسين تقول ما ينشبع منا ما ينشبع منا أثار الأبو ما ينشبع منا. آخ آخ ما فارق إلا صور بالبال لك ما فارق إلا. آخ خلنا ودعنا يا حفار القبر خلنا ودعنا. بويا تريد العين تشبع شاف منا بعد هيهات ما يلتم شمل. هذه الأبيات وأسألك الدعاء. ترجع فاطمة وين؟ إلى الدار. هنا الإمام سلام الله عليه كأنما يرجعها إلى الدار. ارجعي إلى الدار، تقول أبويا للدار ما أريد، بويا ما أريد ما أريد، وبحضن زينب عمتي أقعد. طبت للدار، شافت الدار خالية. انت تعرف من يجي من الليل وقت المغرب شلون يصير للفاقد عزيز. تقول ابويا وقت الاغراب وقت الاغراب وحش المنازل وقت. بويا يا حناني.